نجده في البرنجة قلت لهم والله الولاد يقول لي كعبة حوت كبيرة. غزل لي الرئيس قال لي هذا والله ذيك كعبة بالغ. فهمتني؟ تغطس كي تفوج الماء نتاعها يطلع نقول لك 4-3 متر قسمة وترى الذي لا يعملك. فهمت؟ هاي متعة مش فرجة، متعة. باش تقول قربت للفلوكة ولا لا، حكاية 500 متر بعيد علينا 600 متر. قد ما نخدموا على رواحنا، كملنا الخدمة تمينا مروحين وخليناها بمانتها.